السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنيئا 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 للمنتخب الوطني المغربي لبلوغه نهائي كأس العالم، نهائي كأس العالم، ها نهائي يا عباد الله. ولينا عينينا على الكاس، دابا راه حنا العينين ديالنا على الكأس العالم. والله الا برافو، برافو اشبال الاطلس، برافو اسود الاطلس، برافو اسود، الاسود ماشي الاشبال، الاسود. العينين ديالنا دابا على خطف كأس العالم، كأس العالم. هنيئا ولا عزاء للحاقدين الكراغيله، العالم الاخر. لعبنا ضد الصبليون، قال لك نشجعوا الصبليون، ما نشجعوش خوتنا الصبليون، ما نشجعوش خوتنا المغاربة. لعبنا ضد الميريكان، نشجعوا الميريكان. لعبنا ضد البرازيل، يشجعوا البرازيل. لعبنا ضد فرنسا، لا فرنسا الاعلام ديالها كامل خرج والعداء وما تشجعوناش ها الكراغله، ومع ذلك شجعوهم، ها هما خسروا. يا ربي شجعوا كولومبيا يا ربي، ولا الارجنتين. كولومبيا والارجنتين لعبه دابا اللي ربحت فيهم عاد تقابل المغرب. يا ربي الكراغله يشجعوا واحد فيهم، الارجنتين ولا هنيئا. نتمنى المغاربة، نتمنى الشفاء العاجل من بن شاوش الحارس المحنك الاسد، نتمنى له الشفاء العاجل والاصابه تكون خفيفة ظريفة اطريفه. كاين بن شاوشات هما، كاين بونوات. السلام عليكم، الف مبروك. الميكرو عندك، خلي شي كلمة في حق هذا المنتخب العظيم. دابا راه جوج الليل كنهضر غير بشوية، مالي الدار لتحت ما بغيتش نغوت. هنيئا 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 للمنتخب المغربي اقل من 20 سنة لبلوغه كاس العالم، العينين ديالنا على كاس العالم. ها الميكرو عندك، قول شي حاجة في حق المنتخب الوطني المغربي اللي فرحنا وفرح القلوب ديالنا. خلي معاك متابعه و abonner، الله يعاونكم. حنايا ما نديروش حساب هاد الهضارة، ما يخوفناش الراشي، يا ما عندهمش عقلهم في بلاصتهم عندهم زمارة، هادو كاع ماشي غاشي.